اهلا وسهلا بحضراتكم في فيديو جديد من فيديوهات الصيدلي المتميز. في فيديو النهارده ان شاء الله هنتكلم عن انواع غسولات سيرافي للبشره. بس قبل ما نتكلم عن انواع الغسولات، في مركب مهم جدا اسمه السيراميد. ودول 3 انواع من السيراميد بيدخلوا تقريبا في تركيبة كل منتجات شركة سيرافي، ودول بيستخدموا في ترطيب وتنعيم البشرة، وكمان بيساعدوا على الاحتفاظ بحاجز الرطوبة الطبيعي للبشرة. رقم واحد معانا في الغسولات هو غسول سيرافي الهيدريتنج كلينزر أو سيرافي المرطب الأخضر. ده عبارة عن غسول غير رغوي بيستخدم للبشرة العادية والبشرة الجافة. بيحتوي على السيراميد زي ما قلنا، وحاجة اسمها حمض الهيلورونيك والجليسرين. التلات حاجات دول مع بعض بيساعدوا على الاحتفاظ بحاجز الرطوبة الطبيعي للبشرة، وبيوفروا ترطيب طويل للبشرة. مميزات الغسول ده ان هو لطيف على البشرة وخالي من العطور وما بيسببش انسداد المسام. بس ليه عيب واحد، وهو في مادة اسمها البارابين، والمادة ديت ممكن تكون مهيجة شوية للجلد، لذلك يفضل عدم استخدامه للبشرة الحساسة. رقم 2 معانا في الغسولات هو غسول سيرافي الرغوي، اللي هو سيرافي فومينج كلينسر. وده منظف رغوي، بيحتوي على حمض الهيلورونيك والسيراميد والجليسرين، وده بيستخدم للبشرة الدهنية والبشرة المختلطة. ان هو بيرطب البشرة وفي نفس الوقت بيشيل افرازات الزيوت والدهون الزيادة في البشرة بدون ما يسبب جفاف للبشرة. مميزاته ان التركيبة غير مهيجة للبشرة، خالية من الزيوت والعطور والبارابين، وكمان بتساعد جدا على إزالة الأوساخ والمكياج والشوائب اللي موجودة في الجلد. عيوبه إنه ممكن يجفف الجلد لو استخدم بشكل متكرر. رقم 3 معانا هو غسول سيرافي بحمض السلسليك، اللي هو سيرافي رينيوينج كلينسر. وده بيستخدم لكل أنواع البشرة، وهو عبارة عن منظف لطيف للبشرة، بيحتوي على حمض السلسليك والسيراميد وحمض الهيلورونيك، يساعد في تقشير البشرة واستعادة حاجز الحماية الطبيعي للبشرة. ممكن استخدمه بشكل يومي سواء للبشرة الدهنية أو الجافة أو العادية أو المختلطة. مميزاته إن هو مناسب لجميع أنواع البشرة بما فيهم البشرة الدهنية، والقوام بتاعه خفيف ولا يسبب انسداد المسام. بس ليه عيب واحد، إن هو فيه حاجة اسمها الكبريتات، ممكن تسبب جفاف بسيط لبعض أنواع البشرة. رقم 4 معانا هو غسول سيرافي للحبوب، اللي هو سيرافي أكني كنترول كلينزر. ده بيستخدم للبشرة الدهنية والبشرة المختلطة المعرضة للحبوب. مكوناته هو حمض السلسليك بنسبة أو بتركيز 2%، والسيراميد والنياسيناميد وحمض الهيلورونيك. ده بيستخدم عشان فيه السلسليك أسيد بتركيز 2% كمقشر خفيف للبشرة، وكمان بيساعد في تقليل البكتيريا المسببة لحبوب الشباب. وكمان القوام بتاعه جل، فامتصاصه هيكون سريع وتأثيره خفيف على البشرة. مميزاته إن هو بيساعد على تقشير البشرة زي ما قلنا، والقوام بتاعه جل فهو خفيف. عيوبه بس إنه ممكن يسبب تهيج لبعض أنواع البشرة مش لكل الأنواع. رقم 5 معانا وهو غسول سيرافيل حب الشباب الكريمي، اللي هو سيرافي أكني كريم كلينسر. بيستخدم للبشرة الدهنية والمختلطة والبشرة المعرضة للحبوب. المكونات الأساسية بتاعته بنزويل بيروكسيد 4%، والسيراميد وحمض الهيلورونيك. وعشان في حاجة اسمها البنزويل بيروكسيد، فهو بيساعد على إزالة حبوب الشباب ومنع ظهور حب الشباب، ويساعد كمان في تقليل الزيوت الزايدة في البشرة وفتح المسام، مع طبعا ترطيب البشرة عن طريق انه بيحتوي على السيراميد زي ما قلنا وحمض الهيلورونيك. مميزاته ان هو خالي من الزيوت والعطور وخالي من الكحول، والقوام بتاعه كريمي لطيف على البشرة، ما بيسببش جفاف في البشرة، ويرطب وينظف البشرة بدون إزالة الزيوت الطبيعية اللي موجودة في البشرة. العيوب بتاعته انه ممكن يسبب جفاف او تهيج لبعض انواع البشرة. واختصارا للكلام اللي فات، كيف اعرف غسول الوجه المناسب من شركة سيرافي لنوع بشرتي؟ لو البشرة جافة فغسول سيرافي المرطب الأخضر هو الأنسب للبشرة الجافة. ولو البشرة دهنية يعتبر غسول سيرافي الرغوي هو الأنسب للبشرة الدهنية.
ولو البشرة حساسة يعتبر غسول سيرافي المرطب الأخضر أو غسول سيرافي الرغوي الأنسب للبشرة الحساسة. ولو البشرة مختلطة فهو غسول سيرافي الرغوي مناسب جدا للبشرة المختلطة. ولو البشرة معرضة للحبوب يعتبر غسول سيرافي للحبوب أو غسول الحبوب الكريمي هما الأنسب للبشرة المعرضة للحبوب. بس وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. يا ريت لو حد عنده أي سؤال يكتبه وهنرد عليه في الكومنتات إن شاء الله. ولو عجبكم الفيديو يا ريت اشتراك في القناة واعملوا لايك واعملوا شير عشان غيركم يستفيد.